ازيكم عاملين ايه النهارده بقى؟ هنعمل مع بعض الكبده اللي بالرده. زي المطاعم بالظبط واحسن كمان. ما بتاخدش وقت خالص. لو محتار على الغدا وعندك نص كيلو كبده بانيه، تعالي نعمله مع بعض. معايا هنا عصير بصل وعليه ليمونه، عصر ليمونه. وهجيب هنا معلقه توم صغيرة مفرومة، وبعد كده بحط توابل. عندي كزبرة، عندي فلفل اسمر، وعندي كمون وملح. ولو عندك توابل كبدة ماشي، ما عندكيش خلاص، وسنة شطة لو انت عايزة، يعني عايزاها حامية. وببتدي اجيب الكبدة بتاعت الشرايح وانزل بيها واسيبها زي 10 دقايق كده على ما اعمل الغلاف بتاعها. هي ما بتاخدش وقت في التتبيل. هنا جبت الردة بتاعتي واحط عليه معلقتين دقيق كده كبار، وهقلبهم في بعض كويس. وهتبل الكبدة بتاعتي بيها، هعمل الغلاف بتاعها بيها وهخلصه كله. وبعد كده هرجع اقلي، يعني مش هقلي وانا بعمل، لا، هخلص تغليف الكبدة كله. وهبتدي بقى ايه اقلي ورا بعض كده مع ورا بعض، عشان الكبدة ما بتاخدش وقت خالص في الزيت. وبتبقى محتاجة نار عالية عشان الغلاف بتاعها ما يفكش من بعضه ويفصل عن الكبدة. زي ما انتوا شايفين كده، انت شغالة بيها وايدي التانية بجيب بيها شرايح الكبدة عشان ما تعملش تكتلات في ايدي ويبقى الموضوع صعب. انا بشتغل من غير جوانتي لان انا في البيت وبعمل بيتي يعني، عشان محدش يجي يقول لي انت بتاخدي ما بتعمليش جوانتي ليه، ما بتلبسيش جوانتي ليه وكده. فانا بعمل لبيتي، مش بعمل لشغل وكده. زي ما انتم شايفين كده، بضغط عليها كويس عشان الغلاف يمسك عليها، الردة بالدقيق يمسكوا عليها. وهخلص كل الكمية وهقول لكم تظبطوا النار ازاي على على الزيت، عشان خاطر ما تفكش وتستوي بسرعة، وما تاخدش وقت تقوم تجلد معاكي وتبقى ناشفة وتشد كده. زي ما انتم شايفين كده، شفتوا انا بنزل بعد ما سخنتها كويس في طاسة فيها زيت، ومش ما يبقاش قليل، يعني الزيت يكون حلو كده في الطاسة. ببتدي انزل عليها، مجرد ما بنزل بتعمل كده يكون الزيت سخن قوي، وما توطيش النار عليها. وما تكبسيش الطاسه زي ما انا كبستها كده، يعني خلي فيها في نفس كده في الطاسه عشان تعرفي ان انتي تقلبي براحتك وتعملي اللي انت عايزاه براحتك. ما بتاخدش وقت خالص. 3 دقايق على الجنب ده و3 دقايق على الجنب ده. وتشيليها على طول زي ما انت هتشوفي كده معايا، عشان الغلاف بتاعها ما يفكش منك. لازم تكون النار عاليه على العين اللي عندك، العين المتوسطه على البوتاجاز. علي النار، خليها عاليه عليها واشتغلي بقى. بس اهم حاجة قبل ما تحطي لازم تتأكدي ان الزيت يكون سخن تماما. زي ما انتم شايفين كده هو اتحمر معايا. هي وصفة سهلة، تقدميها جنب عيش وطحينة وسلطة اللحاتي الكبابجي، ويا اما جنب مكرونة صلصة، آه، جنب رز، شوية رز بيت كده، زي ما انت حابة، انت وذوقك. بس هي ما بتاخدش معاكي دقايق، يعني انت لو مستعجله على الغدا تقدري تعمليها على طول. ما بتاخدش معاكي نص ساعه في العمايل. وجنبها عيش وسلطه وسلطه طحينه. ما تنسوش تحطوا لي لايك وتكتبوا لي كومنت جميل، بيفرحني جدا لما بشوف كومنتاتكم. كده بصوا، بعد ما خلصت مش بتشد معايا ومستويه بتتقطع. تحطي عليها الليمون بألف هنا. اشوفكم في خير في فيديو جديد.